قال الله جل في علاه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. أحبتي، سمى الله جل في علاه الزواج بأنه سكن، وكيف لا يكون سكن والنبي صلى الله عليه وسلم استنهض همم الشباب فقال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. كيف لا يكون سكن والنبي صلى الله عليه وسلم استنهض الهمم فقال: تنكح المرأة لأربع: إما لجمالها ولمالها ولحسبها ولدينها. فقال صلى الله عليه وسلم: فاظفر بذات الدين تربت يداك. كيف لا يكون الزواج سكن والنبي صلى الله عليه وسلم قال: تكاثروا تكاثروا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. تكاثروا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. كيف لا يكون الزواج سكن والنبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. ما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون وظيفته، أو من ترضون راتبه، أو جاءكم من ترضون ماله، أو جاءكم من ترضون قبيلته. لا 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 لا، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. كيف لا يكون الزواج سكن والنبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث كان حقا على الله أن يعينهم. تخيل معي أن يضع الله في ملكوته حق على نفسه أن يعينهم. ثلاث كان حق على الله أن يعينهم. قال صلى الله عليه وسلم: ومنهم الناكح الذي يريد العفاف. كم يتردد الناس، وكم يتردد الشباب، وكم يصل البعض عمره ويبلغ من العمر العتية ولا يقبل على الزواج. اعلم أن النبي قال: ثلاث كان حق على الله أن يعينهم. قال: منهم الناكح الذي يريد العفاف. ولكن أحبتي، الزواج سكن، وكان سكن لما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقلهن مهرا أكثرهن بركة. كان الزواج فيه بركة. النبي قال: أقلهن مهرا أكثرهن بركة. لماذا اليوم المحاكم تعج بحالات الطلاق؟ بل أقرأ إحصائية البارحة أنه في دولة عربية واحدة كل ساعة حالة طلاق. قال النبي: أقلهن مهرا. انظروا إلى تكاليف الزواج في زماننا، وانظروا إلى المباهاة في الزواج. بل أصبح الواحد منا يتفاخر أنه زوج ابنته بمهر كذا وكذا. بل الواحد منا يتفاخر أنه دفع آلاف الدولارات في زواج ابنه أو زواج ابنته. أقلهن مهرا أكثرهن بركة. اليوم أصبح لا بركة لا في النساء ولا بعد الزواج. لماذا؟ هنا السبب. وسبب آخر أيها الأحبة الأكارم هو أن الآباء لم يعينوا الشباب في زماننا على الزواج. لم يعينوا الشباب، لم يقللوا المهور. أحبتي، إحصائية العام الماضي في الدول العربية لحالات العنوسة، أقرأ إحصائيات الدول العربية كلها. قرأت في دولة عربية واحدة، لن أحدثكم عن الوطن العربي كله، وإنما في دولة عربية واحدة 13 مليون شاب وفتاة تجاوزت أعمارهم 30 عاما ولم يتزوجوا بعد. هذا في دولة واحدة
13 مليون شاب وفتاة بلغوا 30 عاما، أي أنهم صنفوا أنهم عوانس ولم يتزوجوا بعد. فيا أيها الآباء اتقوا الله، يا أيها الآباء اتقوا الله، واعلموا أنكم لا تريدون إلا الستر لبناتكم وليس البيع والشراء. أعراضنا لا تباع ولا تشترى، إنما يدفع للرجل صاحب الدين، هو الذي يدفع له ولا يدفع. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم زوج شابا بآيات بحفظه للقرآن زوجه فتاة. يا أحباب، سعيد بن المسيب عالم من العلماء العظماء، تقدم الخليفة لسعيد بن المسيب للزواج من ابن الخليفة أن يتزوج ابنة سعيد بن المسيب. لما وصل الخبر إلى سعيد أن ابن الخليفة تقدم للزواج من ابنته، رفض سعيد بن المسيب أن يزوج ابنته لابن الخليفة. كان جالس مع أحد طلاب علمه فسأله عن الزواج، أي أنه لماذا لا تتزوج؟ قال هذا الشاب الفقير طالب العلم، قال يا سعيد يا شيخي، ومن يزوجني وأنا لا أملك إلا 3 دراهم. فقال سعيد سبحان الله، 3 دراهم لا تعف مسلما؟ 3 دراهم لا تعف مسلما؟ يا سعيد بن المسيب، اليوم يملكون آلاف الدولارات ولا يستطيعون الزواج بسبب التكاليف الباهظة في زماننا. 3 دراهم لا تعف مسلما. إيه لو نظر في زماننا إلى أعداد حالات الزنا في بلادنا، أعداد حالات الزنا التي حدث عنها ولا حرج. لماذا؟ لأن الشباب اليوم حينما يدقون الأبواب، الذين يريدون العفاف ويريدون الحلال، وتغلق الأبواب بأقفلة حديدية ومهور عالية أمام وجوههم، حينما اليوم هؤلاء الشباب لا يجدون وظائف حتى يعملون ليجمعوا المهر كي يتزوجوا، ثم ننصدم اليوم بحالات الزنا. أما آن للآباء أن يتقوا الله، أما آن للحكام والملوك أن يتقوا الله في الشباب، ثم بعد ذلك نبكي على حالات الزنا في بلادنا. زوجوا الشباب، أعينوا الشباب، اتقوا الله في الشباب. قال 3 دراهم لا تعف مسلما. قال أيها الناس اشهدوا، لقد تزوج من فلانة وهي ابنة سعيد ابن المسيب. قال اشهدوا، لقد تزوج فلان من فلانة بدرهمين. فعاد الرجل مسرورا طالب العلم إلى البيت، فجاءه سعيد بن المسيب في الليل يدق باب بيت الطالب، ففتح الباب وإذا به سعيد. يقول الشاب والله جاء في عقلي كل سعيد إلا سعيد بن المسيب. الشيخ سعيد يأتيني إلى البيت، قال يا سعيد أنا أتيك تأتيني أنا، قل لي ماذا تريد أمر؟ قال لقد خفت عليك أن تبيت الليل عازبا فيحاسبني الله. لقد خفت الليل عليك أن تبيت عازبا فيحاسبني الله. كم سيوضع يوم القيامة للحساب من وضع ابنته في البيت وقد بلغت 30 عاما وهو لا يريد أن يزوجها إلا لابنة عمها، وهو لا يريد أن يزوجها إلا لمن يملك وظيفة، وهو لا يريد أن يزوجها إلا لابن القبيلة. بلغت 20 وبلغت 30 وهي في بيتها حتى أصبحت عانس. أفي بدعوى الجاهلية؟ ماذا لو كان سعيد في زماننا حزن على شاب رفض أن يبيت الليل عازبا، قال لربما يحاسبني الله أنك بت عازبا. وكم من الشباب اليوم
يبيتون هما وألما، لا آباء يدرون بهم ولا أمهات ولا حكام ولا غيرهم. قال وإذا به خلفه سواد، قال فقدمها فإذا ابنته، قال اشهد أني زوجتك إياها، قال فدخلت فرأيتها فوالله ما رأيت جمالا من النساء كجمالها. قال فمر بعد الزواج شهر فأردت أن أذهب لطلب العلم عند سعيد، قلت لها أريد أن أذهب لأطلب العلم عند سعيد، قالت اجلس فإن علم سعيد كله عندي. قالت له اجلس فإن علم سعيد كله هو عندي. فيا أيها الأحباب، يا أيها الناس، رسالتي دون إطالة، اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله. والله ما دفعني للحديث عن هذا الموضوع في هذه الخطبة، ولعل هذه الخطب هذه الأيام تحتاج مواضيع ربما أخرى تناسب الواقع، ولكنني لا أرى إلا هذا الذي يناسب الواقع في هذه الخطبة بالذات. لما أسمعه كل يوم، لما أقرأه كل يوم، لما يصلنا من أخبار عن حالات الزنا والفواحش والفساد في بلادنا. ولن يكون هذا إلا حينما نعف أبناءنا وبناتنا بالزواج وبالنكاح وبالحلال. فاللهم من أراد من شبابنا وبناتنا النكاح والعفاف والزواج، أسأل الله في هذا اليوم المبارك أن يمن عليهم بزواج تقر به عيونهم، اللهم آمين. من فضلك لا تبخل في نشر هذا الفيديو بعمل لايك وشير، واحتسب الأجر والثواب عند الله، لعله أن يكون شفيعا لي ولك يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. بارك الله فيكم، نحبكم في الله.